سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ راكم ملاح؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. اليوم جبت لكم وصفه جديدة يا الغاليات. اليوم جبت لكم وصفه sablé choco يا البنات. طلبتوا مني بزاف وصفه sablé بال choco، اليوم جيت ولبيت لكم الطلب ديالكم. جبت لكم واحد الصابلي يا البنات بنه والاروع يا البنات. هذا الصابلي درته لكم بال flan choco، يخرج روعه روعه. درت لكم واحد الكريمة، لكم البنات هذه الكريمة قنبلة قنبلة في البنه. شوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. قسمت لكم حبه منه باش تشوفوا كيفاش جا من الداخل، جا ولا اروع. انا عجبتكم الوصفة حبيباتي، تبقوا معايا على فيديو بتعرفوا مراحل تحضير الوصفة وفرجه ممتعة. شوفوا كيفاش جا من الداخل شهي، جا ما شاء الله البنات. شوفوا كيفاش خرج ولا اروع البنات. نبداو بسم الله في المقادير. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نبداو بسم الله. هنا جبت غير récipient درت فيه 250 غرام مارغرين البنات، درت معاه ملعقة سكر ناعم. هنا هذه ال paquet تاع flan نواره choco البنات فيها 56 غرام. هذه 56 غرام نقسموها على قسمين، نديرو منها ملعقة نديرها في العجينة، والملعقه الاخرى نديرها في الكريمة البنات هكا. ومن بعد نجيبو ضرب كهربائي البنات ونبداو نخلطو في هذه الكريمة. اللي ما عندهاش ضرب الكهربائي تخلط بال fouet البنات، ما كان حتى مشكل. تبقاو تخلطوا مليح هكا حتى تطلع لكم هذيك la margarine. شوفوا كيفاش راني نخلط، تخلطوا bien هذاك ال flan مع السكر ناعم مع la margarine البنات حتى تبدا تطلع لكم كيما راكم تشوفوا البنات. ومن بعد هنا زدت 3 صفار بيض، درت هنا 3 صفار بيض وراني نخلط. شوفوا البنات ولا درتو مقدار 500 غرام، ديروا 500 غرام مارغرين، ديروا معها ملعقتين سكر ناعم، وديروا معاها داك ال paquet تاع ال flan ديروه كامل. وهنايا في البيض ديروا 4 صفار وحبه بيض هكا. ديروا البنات، ديروا كما قلت لكم، ديروا 3 صفار وحبه بيض. انا قسمت لكم المقادير، نكتب لكم مقادير تاع 500 غرام نكتبها لكم في اول التعليق. هنا جبت l'arôme تاع، كان عندي arôme تاع Kinder Bueno درتو، تقدروا ديروا هنا غير la vanille. وهنا جبت ملعقة كاكاو بني وراني نخلط في هذاك الكاكاو بني مع l'arôme تاع Kinder Bueno. عطر كان عندي، اي عطر عندكم تقدروا تعطروا به، تقدروا ديروا عطر الكراميل، تقدروا ديروا la vanille، ديروا واش تحبوا. ونخلطوا هذيك la margarine مع الكاكاو. وهنا جبت نصف كاس تاع مايزينا كما راكم تشوفوا، درت نصف كاس مايزينا. درتي 500 غرام ديري كاس كامل. جبت ملعقة صغيرة خميره كيميائية. نبداو نخلطو ومن بعد نديرو الفرينة بالتدريج. ردوا بالكم ديروا الفرينة بزاف parce que تخافوا العجينة تنشف لكم، surtout كي فيها الكاكاو، على بالكم الكاكاو ينشف العجينة. نبقاو نخلطو بيدينا هكا حتى تولي العجينة طرية نحبسو. شوفوا البنات ولا العجينة يبست لكم ودرتوا لها بزاف الفرينة، ديروا لها ملعقة مارغرين ترجع لكم العجينة ولا اروع. خليتها تريح 5 دقائق ودوكا نفتحها كما راكم تشوفوا. جبت كيس بلاستيكي، هذه المرة ما عنديش ورق المطبخ، درت في الكيس بلاستيكي وجبت الحلال وراني نفتح في العجينة كما راكم تشوفوا البنات. فتحوا العجينة هكا ومن بعد تطبعوها باي طابع عندكم. انا هذه المرة درت لكم طابع ovale، وانتم البنات حبيتوا تطبعوا بالطابع اللي درتو انا، حبيتوا تطبعوا باي طابع عندكم. كل وحده تطبع كيما تحب اي طابع عندها البنات. انا مديت لكم الشكل وانتم على بالي بلي كامل فنانات الله يبارك عليكم. نبداو نطبعوا في الكاطو ونكونوا مسخنين الفرن على درجه حرارة 180 درجه. كي نديروا الحلوى في الفرن نخلوهاش تحمر بزاف، كي تنشوف لكم من تحت تشوفوها باللي. حمارت تنحيوها، ما تخلوهاش تحمر من الفوق باش الكاطو ما يخرج لكمش يابس البنات. هذيك العجينة اللي نحيناها نديروها وحده فوق وحده، ومن بعد نبداو نعاودو نطبعوها البنات. حبيت نقول لكم على تدبيره، ولا درتي العجينة وخرجت لك العجينة كثرتي فيها الفرينة خرجت لك ناشفة، ديري لها ملعقة مارغرين، بقاي ديري ومن بعد تدخلي كامل هذيك المارغرين مع العجينة، ولا شفتيها مازالت بقاي تزيدي لها حتى تولي لك العجينة طرية تحبسي. هذه عطيتها لكم كتدبيره البنات. شوفوا العجينة هذه المتبقية كيفاش راني نخدم فيها. ومن بعدها ليك بعد ما كملتهم طيبهم على درجه حرارة 180 درجه، كي طيبوا نحيهم. دوكا نبداو في الكريمة. حنا في الكريمة عندي كاس شونتيي، نص كاس ماء بارد جدا مع ملعقة flan choco. هنا درت كاس شونتيي مع نصف كاس ماء بارد جدا مع ملعقة flan choco. ومن بعد نجيب الضراب الكهربائي ونبدا نخلط في هذيك la chantilly. حبيلكم هذه الكريمة تخرج بنه حقيقية، تخرج روعه روعه البنات. شوفوا هذه الكريمة درناها بالماء، ما تخافوش من مده الصلاحية، مده الصلاحية تكون طويلة لاننا ما درناش بالحليب، درنا بالماء. حتى تطلع لكم الكريمة تحبسوا. انا جبت هذو اكياس هذو jetables كما راكم تشوفوا، هذو يسهلوا علينا الخدمة بزاف. ودركا نشوفوا الكاطو كيف طيبته، ونبدا ندير في الكريمة هكا، ندير في الوسط ندير لها توفيا، حبيتو ديروا توفيا حبيتو ديروا واش تحبوا، نيسلي كما تحبوا في الوسط. ودرت لها الجوز، تقدروا ديروا جوز، تقدروا ديروا كاوكاو كما تحبوا، تقدروا ما ديروش الجوز ولا الكاوكاو، ديروا غير الكريمة كما تحبوا البنات. ديروا الكريمة هكا، تسقموا كامل هكا بيديكم على مكان حتى تكملوا كامل الكمية. هذه الكمية تاع العجينة خرجت لي 25 حبه. ومن بعد نكملوهم كامل. كي تكملوا ديروا لهم الكريمة، ديروهم في فريجيدير، لازم يبردوا لكم باش نقدروا ان نطليوهم بالشوكولا.